السلام عليكم، toujours في ولاية تيارت. هنا أنا في الطريق تاع superposée تاع واد طلبة. تاع واد طلبة كاين الطريق الفوقانية والطريق التحتانية هذه. يعني كاين واحد الكارثة، تجوا تبعوني تشوفوها. كاينة كارثة راهي واقعة هنايا جاية في الطريق، يعني تبعوني هنايا. هاي وينه وتجي مهود من التحت، راكم تشوفوا فيها، ها مهودين منا. والله هذا كارثة، وهذا خطر، خطر على المركبات وخطر على الراجلين. حنا نمر لكم يعني الطريق كما قال لك باش تعرفوا وين جاية. هذه تحت superposée، هادو الفيلات هادو. ها كان غير هنا مع الدورة برك. هاي وين، هاي وين، هاي وين راكم تشوفوا فيها هنايا. يعني كارثة، يعني كون يجي هذا الحي ما فيه لا انارات لا والو، راكم تشوفوا فيه. كون يجي واحد من الراجلين او مركبة يعني كارثة كبيرة. هنا نص الطريق كاع راهي هودت. هذا السيد راه باني الله هنا عنده مده طويلة، تشوفوا في الطريق راهي طايحة كاع، هاي الطريق راهي طايحة. هذا راه باني الله عنده مده طويلة مخليه كيما هكا، ونص الطريق راهي طاحت هنايا، هاكم تشوفوا هنايا. وكان tuyau ما عرفنا هذا تاع ما ولا غاز فانيك، شوف نص الطريق طاحت وهي جاية هنا فين، هاي تشقت هنا فين بطيح الجزء هذا. هاك شوف، يعني اللي ما يعرفش الطريق هذه تاع الحي ويجي منها غادي تصير كارثة، سواء راجلين ولا مركبات. هذا نداء للسلطات يتحركوا قبل ما توقع كارثة هنايا. هذا نداء، والسلام عليكم.